أيها الإخوة، نستقبل معكم أحد الشعراء، شعراء أهل البيت، الذي طالما سطر ملاحمه الشعرية سواء كانت رثاء أو مديحا في أهل البيت مع شاعرنا الأستاذ عبد الله القرمزي في إطلالته الشعرية، فليتفضل مشكورا ومصحوبا بالصلاة على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صلي وسلم وزد وبارك وترحم وتحنن على محمد وآل محمد، الأوصياء الراضين المرضيين بأفضل صلواتك، وبارك عليهم بأفضل بركاتك، والسلام عليهم وعلى أرواحهم وعلى أجسادهم وعلى أجسامهم، ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. آل النبي عقيدتي وتعبدي، آل النبي عقيدتي وتعبدي، ولهم على مر الزمان توددي، والرأي رأيهم بكل صغيرة وكبيرة أبدا بدون تردد، وبكل ما جاءوا به أنا مؤمن فيما اهتديت له، وما لم أهتدي فيما أسروا في الأمور وأعلنوا، القول مني قول آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إذا رد عيسى الميت حيا وأبصرت بمسحته عين تداركها العمى، فلا عجبا لو كان ذاك لأنه على المصطفى والآل صلى وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا طامعا بتكاثر الحسنات، ذكر النبي محطة البركات، إن الذي صلى عليه مرة صلى عليه الله ألف صلاة. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الإمام علي قوله التالي، وقوله ليس من قيل ولا قال، إن الدعاء لمحجوب عن العالي حتى يصلى على المختار والآلي. اللهم صل على محمد وآل محمد. وللمقادير أسرار مخبأة في آل طه لحد لا نهايات، يكفي المصلي على الهادي وعترته فضلا يفوق على كل الحسابات، من في يديه عصا موسى قد انفلقت من الصلاة له كل السماوات. اللهم صل على محمد. إن الذين تعطروا بمحمد وبآله ملأوا الزمان عبيرا، إن الذين تعطروا بمحمد وبآله ملأوا الزمان عبيرا، للحب عطر يوم فاح بيوسف صار العسير على البشير يسيرا، فقميصه من عطر آل محمد قد رد يعقوب النبي بصيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أفاع السيئات إليك تسعى، أفاع السيئات إليك تسعى
وأنت لحب أهل البيت ساعي، وعندك للذنوب عصات موسى، إذا صليت تلتهم الأفاعي. اللهم صل على محمد. اللهم صلي وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد، ولو أن الصلاة عليهم لا تنتهي أو تختصر، ولكن أسلم عليكم وأبارك لكم جميعا ذكرى ولادة أبطال كربلاء، ذكرى ولادة العز والإباء والشرف والتضحية، ذكرى ولادة القيم والمبادئ، ذكرى ولادة الصلاة والصيام والحج، وولادة الدين، ولادة البطولة، ولادة الكبرياء والإباء، ولادة الإنسانية، ولادة المحبة. هذه أشرف الذكريات، نحن الذين نولد ونحن نتمسك بحبهم. فبارك الله لكم ولاداتكم الروحية وولاداتكم المعنوية، وأعادنا الله على مثل هذه الذكريات ونحن في عز والتزام وعلى عقيدة واطمئنان وسكينة. يقول الإمام الصادق فيما روي عنه: طين قبر الحسين لما أخذ له، لا شعر، لا شعر أجمل من معناك في الفكر، ولا جمال كما أبدعت من سوري. ما دار في بال مخلوق كصورتك الحسنى، ولا مر في سمع ولا بصر. أي المشاعر لا تهتز من طرب كرقصة الشعر بين الشطر والشطر. هذا خلودك والأيام تشربه من زمزم الحب حتى كوثر الظفر. وأنت أنت فرات في يدي قمر تمت على شفتيه سورة القمر. أثرت في كل شيء يا حسين، أثرت في كل شيء، تاركا أثرا حتى على القدر الملتف بالقدر. لا شيء أجمل في الدنيا وأنت بها من قبضة أخذت من ذلك الأثر. وطين قبرك، وطين قبرك، وإنه قسم لو تعلمون عظيم، وطين قبرك ما في الدهر من عسل للمؤمنين كريا ذكرك العطر. وطين قبرك ما الفردوس غايتنا، يكفي الجنان بأن تلقاك في نظري. يا زائرا قبره عيني إليك فدا، افتح جميع جناحات الهوى وطري. خذ جبرائيل أحاسيسا خذ جبرائيل أحاسيسي وعاطفتي عقيدتي، خذ إلى ذاك الحما بصري. كم سبح الشوق في الأجفان من ظمأ حتى تفتق صدر الوحي بالمطر. مرتلا حيث زحف الأربعين سرى أنشودة الحب لم تعبر على السير. محمد وعلي والبتولة، والبتولة محمد وعلي والبتولة والحسين والمجتبى هم سادة البشر. لولاك يا أحمد المختار ما لمعت مجرة ورح الأفلاك، لم تدري نورا ولولا علي ما براك لنا رب البرية، رب السماوات في الأرحام والصور.
ما صرتما أنتما بل كنتما عدما لو ما جرت فكرة الزهراء في القدر. لولاك يا مجتبى ما كان من حسن تمت بحجتك الآمال في الظفر. لولا الحسين ولولا نبع ثورته لما بقى لحياض الدين من أثري. آل النبي طربنا في محبتهم لا مثل ما تطرب الأسماع بالوتر، وإنما لجمال من منابعها، وإنما لجمال من منابعهم في الروح يسكرها لكن بلا سكر. زانت بذكر معاليهم مجالسنا كما تزين جيد الحور بالدرر. أمي التي أنجبتني في محبتهم وأرضعتني هواهم من ندى البصر، ولم يكن والدي إلا بخدمتهم يرش من عمره الزاكي على عمري. هذا أنا من أبي أسمو ووالدتي بحب عترة طه خيرة الخير. هم دوحة الخلد في الأعماق نابتة ما مثلها نبتت في الخلد من شجري. كم عيروك يا طه وكم لمزوا، وهل نبي عليه الدهر لم يجري؟ قالوا هو الأبتر المقطوع من شجر وما لدوحته البتراء من ثمر. فقال ربك هذا كوثر أمم أعطاكه الله جار غير منبتر. افتح عيونك في الأوطان، هل شرفت بغير آلك أوطان لمفتخري؟ وهل ترى بقعة في الأرض خالية من كوثر الشمس أو من كوثر القمر؟ وهذه فاطم من روح حيدرة وروح سبطيك قد جاءتك بالخبر. جاء الحسين أذانا للفداء وقد ضحى ليحفظ هذا الدين للبشر. لقد نسلت يا حسين منارات مؤذنة ترن باسمك ملء السمع والبصر. يا ابن الذي قال طه أنت من بدني رأسي فديت أنا التشبيه في الصور. يا ابن الذي قال طه في أنت من بدني رأسي فديت أنا التشبيه في الصور. في كل لحظة إشراق بكوكبنا شهادة لك بالتعظيم والخطر. الله أكبر لو رنت يفز لها قلب الوجود كجنح الطائر الذعر. حسين مني، حسين مني ولا زالت ترن على سمع الزمان بآيات لمدكري. حسين مني ولم تبرد حرارتها ونحرها ظل يجري في مدى العصر. حسين مني كرأس بالرماح مشى ومنه كنت أنا أمشي إلى الظفر. حسين مني يعيها من وعى معها من الحسين أنا كالنور والبصر. أنت الصلاة يا حسين فحي الله من رفعوا صوت الصلاة لخير الناس من مضري. وخير أعمال أهل الأرض لو لهجوا بذكر أحمد في التيسير والعسر. الله أكبر هل أن البخيل سوى من لم يصلي لذكر المصطفى العطري. اللهم صل على محمد وآل محمد. بستمره درب حسين ودربي بستمره يا زاير بلغ حبي بس تمره.
أتذكر ضريحة باستمرة ولهذا اليوم عطر حسين بي وعيون ولد يا زهرة يروي بحور وعيون حط على الولد حراس وعيون أخذ من جد نور وحسن وعيون وطهارة وشرف من أم الزكية والدينه أبوه اللي بالكعبة والدينه وأمه دينه وإحنا والدينه شنو هذا الهذولة والدينه نجم وابن الشموس الهاشمية اشتملنا ودي عطر قبرك اشتملنا الهجر لا أحر منه واشت منه تدري من يحبك واشت منه الزيارة سيدي وتشفع إلي بعدنا ذكركم من قبل نوم بعدنا وعنكم لا غفلنا ولا بعدنا نحيي ذكراكم بعدنا وعساها تعود جمعتنا الهنية وعيدي يا ليلى رددي اسمه وعيدي وعدت وعمري ما أخلف وعيدي يظل مولده ميلادي وعيدي في حب حسين ظل عهد علي سواك ابثغر جبريل اسمك صار سواك ابثغر جبريل اسمك صار سواك يا هو اللي بعوام الناس سواك يا سبحان الذي من نور سواك يا ابو الاحرار يا الشمس المضيه اخر ابو ذيه وراكم اجمع شوق في صدري وراكم ومن عيني اشوف انكم وراكم يا هل بيت النبي ماشي وراكم وعلى حبكم عسل طعم المنية وعلى حبكم عسل طعم المنية وأفلح من صلى على محمد وآل محمد.